ها هل نعود مرة أخرى؟ نعم. هنا دائما أجواء جميلة في مدينة جديدة بنواحيها بسيدي بوزيد، أجواء جد رائعة. هنا بشر كثير، هناك مظلات كبيرة. نحن في شاطئ سيدي بوزيد كما تنظرون، هناك أشجار جميلة متناسقة فيما بينها. الصوتيات لصناعة المستحيل كما تسمعون، هناك أغاني جميلة في كل أنحاء هذا الشاطئ. هنا هبوط درجات تلال. هنا يوسف دائما معكم، دائما هو الذي سوف يصوركم إلى الأبد. اسمعوا هذه اللقطات. سير اخوات تي جي سير. والله صغير اخر شوف. الو معنا يوسف. بتيك اخويا حرك مع راسك. عندنا واحد الوليد تقريبا في عمره 5 سنين كما تسمعون. هناك انيماسيون جد رائعه. اللي كيقلب على الوليد هذا ما بغاش يقول لنا الاسم ديالو. شاطئ جميل كما تلاحظون، شاطئ جميل. توفيق، إلى أين تذهب؟ إلى الشاطئ. إلى الشاطئ؟ أين سوف تحط الرحال؟ اسمع الأغاني جد رائعة. هناك أجواء مشتتة كما تنظرون. أجواء مشتتة. اورانج عندها 5 سنين. رجاء اللي صار منظر كبير، منظر رائع جميل جدا. وشكرا. جميل كل هذا رائع وجميل. أجواء مشتتة كما نقول. هل تسمعون إلى هذه الأغاني؟ أغاني جد رائعة. كما تنظرون إلى الشنتيت والتيتيل. إلى أين سوف نحط الرحال؟ هذه البنت ديما تكون هنا في لاباج، ديما تنشوفها هنايا. هناك بيصان دائما، بيصان دايرين في الحرب. ايوا الفاق اوقع بالجليل. السلام عليكم. هناك بحر جد رائع كما تنظرون. فين غادي اخويا؟ بعدا الرحال هنا تيبان لي خاصنا نحطو الرحال. الشاكوت ها هو رميتو. لا هنا واحد دار مرة في مصيبة. زين يلا اخوان نطلعوا لداخل. يلا ها انتم السيتي ها هو جاي. ها انتم كما تنظرون الشمس القاسية. الزينة الليل، زينة النهار، كاين زينة الليل. السلام عليكم الرجال. الي دونك ميوزيك ليتس جو. Yeah of course. What do you do? How are you? What do you do? One time fine. Fine? What do you fight? Yeah. من عند وسيم وزيزو كذلك نحييه. شنو هو تيجيرا و تيجي هناك تيجي رائع. واحد السيد عنده واحد يخلق أجواء منسجمة هنا بشاطئ سيدي بوزيد. هو دري عنده نعم 18 لاعب. دري هذا دري 18 عام ما جاش باش مع من جا. انا غادي يلا نريح هنا العزاوي. عام جاي يلا بما نرجع لديك طاوة الحوت. شنو؟ طاوة جد مقلية من 11 الصباح هو غابر معنا. طاوة تحت هنايا طاوة مقلية. خويا خويا هذاك والسوار عندنا مع عندك الله سبحانه. دري خويا راه ماشي
غابر من 11. شايفه لا تاكلوا هذيك خيتي لي معاه. قال لي نعم قال لي مع صاحب. الله يسجل. وعطيه فوق فلوس باش يمشي يرجع وخليه يقرا يلا موسيقى. يلا معنا نشوفوا الاجواء في البحر، واخا باقي لابس الحوايج كما تنظروا. شوفوا البحر كيجير. لقيتو المويه ولا باقي؟ يلا سيدي لقيتو المويه، هاني ما كاينش حتى مشكل. شوف شمتي شوف شمتي نعمة سيدي شوف بداو بالمليون ضرب. يلا تحت سليحة نشوف. شوف شمتي توا شوف ويلي على التيشيرت ويلي. يلا نشوف لك اخا. انت شوفوا الحرام هذاك يسكتينك ويلي تفرق مع والد الدريه. تروح مع الدريه وايس. الله يهديك. تقلب من حدا يوسف غادي يبقى دايخ لينا. حيدو من حدا الله يبارك. حيدو من حدايا السماع. السلام عليكم. انتم تشوفوا معنا العزاوي.